السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا وسهلا استاذ. شلون الست؟ اهلا وسهلا بيك. ست شنو اللي ردتي ان شاء الله اليوم نصوره؟ اليوم نشاهد صف التمهيدي العمر 5 سنوات. بلي؟ مادة القراءة عمر 6 شيماء. اوكي. بعد ست شنو عندك غير هذا التصوير؟ عندنا همين مادة الرياضيات اضافة لصف والنوارس هم عمرهم 5 سنوات. ومادة الانجليزي مادة الحروف. هسه عندنا مادة القراءة، عندنا كلمات راح اوضح لكم اياهن عن طريق الوسائل، تقولوا لي شنو اسم الكلمة؟ دقيقة، تقدروا تقومون تكتبون. شنو اسم هاي الكلمة؟ عافية بالشطار، بصوت عالي. من يقوم يكتب لي اياها؟ يلا نازل. فيل ماما فيل. استخدمي المساحة ال طويلة ال. ماما قولها النازل. هاي شنو اسم هاي الكلمة؟ ورد. عافية بالشطار، من يقوم يكتبها؟ يلا حسين. صفقول الحسوني. هاي شنو اسمها؟ عافية بالورود. يد. يلا حسن قوم اكتب لنا يد. صفقول الحسون. هاي الكلمة منو يعرفها يا لبن. عافية بالأبطال. يلا رقية قوم اكتبي لنا لبن. رقاوي. صفقوا الرقاوي. وهذه الكلمة بوق. شنو اسمها؟ منو يكتب لي اياها؟ يلا رقاوي. رقية الثانية. بوق. أولية أو. أفيد. قد آخرية. صفقولها للوردة. شنو أخوات القد؟ شنو أخوات الإل؟ شنو مقاطع البئ؟ شنو مقاطع البئ؟ عافية بالشطار. وقد عندنا آخر كلمة. شنو اسمها؟ ندى. منو يقوم يا يلا عمير. ندى عمير. ان أولية ودي وآل بطة وعليها كم جناح؟ واحد. صفقوا الأموري. يلا نقرأ سوا نشيد. يا مسلم يا مسلم يا
شكرا ست شيماء. عيني شكرا جزيلا. شكرا. عاشتي. النوارس مادة الرياضيات. اوكي. ست فرح. بيان. يلا ماما نشيد الأرقام. شنو نشيد؟ الواحد من الخمسة من الخمسة الواحد. قول ماما لي. الزمان. هناك كم تفاحة عندنا لي؟ شو نحط بالمربع؟ عافية. وهناك كم تفاحة عندنا؟ شو نحط؟ عافية. عندنا 1 زائد 2 شو يساوي؟ عافية بالشاطر. صفقوا له ماما. عافية. شو نحط؟ عافية. وهناك كم تفاح عندنا؟ عافية. 2 زائد 2 شو يساوي؟ عافية بالشاطر. صفقوا له. قوم ماما. اوقف. كم تفاحة عندنا؟ 1. شو نحط بالمربع؟ عافية. وهناك كم تفاحة عندنا؟ حسون باوع لي. 1 ناقص 1 شو يساوي؟ عافية بالشاطر. صفقوا له. يلا نوار ماما. طيب ماما ارجع. يلا نوار حبيبي على كذا. هناك كم تفاحة عندنا نوار؟ عافية. شو نحط بالمربع؟ عافية بالشاطر. وهناك كم تفاحة؟ 1. عافية. نوار 2 ناقص 1 شو يساوي؟ طلع الاثنين بيدك. نقصها 1. عافية بالشاطر. صفقوا له. هاي هي. شكرا ست فرح. شكرا جزيلا. انجليزي ست ريان. اوكي. ارقام. Good morning. Good morning, Miss. How are you? Very well. شلون الست ريان؟ اليوم ايش عندكم المادة بالانجليزي؟ ارقام numbers. ايوه. اسمعوا لي يلا من 1 ل 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. ماكو 16 بعدنا ما حافظ. تعال عين زار. اسحب الورقة هنا. علاوي سيستر. شنو سيستر؟ أخت. اسحب الورقة. اكتب لي على الأبل. 1, 2, 3. 3. اكتب له رقم 3 على السبورة. وين ال 3؟ احسب لي هناك. هاي. اكتب لي اياها. صفقوا له اطلاق.
يلا جرار استنى. استاذ جرار راح يسويها. يا رقم هذا 15. 15. اكتب لي على السبورة. One, two, three, four. كلاب صنبولة. عقل الملوكة. راويها الاستاذ مرتضى. راويها الامتحان. ستروبريز. شنو ستروبريز؟ فراولة. صبقولها. خذي بعد ورقة. اسمي لنا البنانات. 3 4 5. اكتبي لنا الفايل على السبورة. وين الفايل؟ صبقولها. كلاب. والدوقة تعال. خذي ورقة. ملك. شنو ملك ودق؟ حليب. ملك حليب. صبقولها كلاب. خذي بعد ورقة. حسبي لنا ذا المثلثات الجلد. 4. كتبي لنا 4 على السبورة. وين الفور ودق؟ كلاب. يلا صوت أعلى. Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. Telling lies. No, Papa. Open your mouth. Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. Telling lies. No, Papa. Open your mouth. Johnny. Yes, Papa. Johnny. Yes, Papa. هذه شكرا سكرية. شكرا جزيلا. Yes, Papa.